ايه الاخبار يا جماعه؟ عاملين ايه؟ معاكم عمر، فيديو جديد من ذا بريتش انجلش وسلسله ازاي تتعلم البريتش اكسنت وتتعلم الانجليزي عموما من الافلام والمسلسلات. هنكمل مع بعضينا في مسلسل شارلوك. ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه عشان يجيلك كل الفيديوهات الجديده، وتسيب لي كومنت باسم المسلسل او الفيلم اللي بتحبه عشان نعمل عليه الفيديو الجاي. ويلا بينا. We'll start with the riding crop. We will start with the riding crop. طبعا هنا بيقول لها هنبدا بحاجه زي الكرباج اللي انت بتستخدمه لما تركب مثلا حصان او حاجه فبتضربه بيه عشان ايه يمشي، فده اسمه riding crop. We'll start with the riding crop. طبعا انا بقولها لك بسرعه الاول، بعد كده بقول بطيء. طبعا we will بقت wheel. خد بالك من ال We'll start with the riding crop. We'll start with the riding crop. So, bad day was it? bad day was it. طبعا هنا bad day ما قالش bad day. حاول تخطفها كلها مع بعض. So bad day was it. طبعا كلمة was it هنا ده حاجة اسمها tag question، وده انت طبعا بتستخدمه علشان تقول مش كده لما مثلا تيجي تتكلم حد فتقول له انت كويس مش كده. هنا قصدها بتقول طبعا كان يوم سيء مش كده، فهي أنا عشان بتتكلم طبعا في الماضي فقالت كان يوم سيء، فقالت له bad day was it. كان يوم سيء مش كده. So bad day was it. I need to know what Bruce is for in the next 20 minutes. طبعا هنا خد بالك عشان هو قلب بسرعة جدا، ففي حاجات شالها وحاجات حطها، فانت لازم تعرف ايه اللي حصل، القصة اللي حصلت هنا ايه. طبعا I need to know دي سهلة جدا. I need to know ما فيهاش اي حاجة خالص، انت بس بتكونكت to مع know. I need to know. طيب خد بالك كلمة what ما قالش what، قال what. طبعا شايل التي خلاها glottal t فال what. I need to know what Bruce is. I need to know what Bruce is for in the next 20 minutes. طبعا شال الار بتاعت form فالform Bruce's form. I need to know what Bruce's form the next 20 minutes. الاكس هنا في كلمة next خفيفة جدا تكاد تكون متشالة اصلا. هو in the next او ممكن تقول in the next عادي جدا يعني وتشيل الاكس خالص. I need to know what Bruce's form the next 20 minutes. عايز طبعا تقولها بطيئة. I need to know what Bruce's form the next 20 minutes. ما تقولش 20 قول 20 minutes. وطبعا كلمة minutes ما تقولش minutes، هتحط طبعا التي مهمة جدا نخليها برضه جلوتو تي. طبعا كل التي هنا خليناها كلها جلوتو فقلنا minutes. طبعا وهنا بيقول ان هو عايز يعرف شكل البروزس او شكل الصدمات او الكدمات او الجروح اللي موجودة على الجسم شكلها عامل ازاي في خلال 20 دقيقة الجايين. طبعا كلمة bruises دي معناها injury او جرح او علامة، حاجة كده تسيب علامة على الجلد بسبب طبعا اي حاجة حصلت، دي اسمها bruises. A man's alibi depends on it, text me. طبعا هو هنا بيقول لها ان دليل براءة الشخص دوت او الراجل دوت يعتمد على طبعا البروزيس او الحاجة اللي هو بيدور عليها او بيشوفها دلوقتي حالا. يعني alibi ده دليل براءة، يعني يثبت ان انت ما كنتش موجود في الواقعة اللي حصلت او في الجريمة اللي حصلت، يعني انت كنت في مكان تاني، بتقول alibi. هنا هو طبعا قالها a man's alibi depends on it. مفيهاش اي حاجة كلمة بس depend خد بالك منها من البي اللي فيها عشان هي depends on it مش depend، لا هي depend. وبعد كده قال text me دي ان انت هتبعت له مسج يعني. وبس كده، اتمنى تكون استفدت حاجه جديده من الفيديو دوت واستفدت وبدات فعلا تتكلم بريتش اكسنت صح. مش تسيب لي كومنت بقد ايه استفدت واسم المسلسل او الفيلم اللي انت عايز نتكلم عليه في الفيديو الجاي، وتعمل سبسكرايب لو انت كملت الفيديو للاخر، واشوفكم في فيديو جديد.